Bonjour mes amis، j'espère راكم بخير. جبت لكم واحد la recette بزاف سهله اللي هي سلطة الارز ولا macédoine، اللي راح توجدوها بالخف وراح تليق في هذا الصيف وراح تجي بزاف بنينه. عندنا الخضرة تاعنا، الجلبانه و les carottes و les haricots verts، راح نديروهم يتفوروا، ومن جهة راح نجيبو fromage fondu والثوم، فص تاع الثوم وثوم بودره و les herbes de Provence ومغرف كبيرة تاع ال yaourt nature، ونميكسيوهم اللي راح يجي fromage fondu كشغل crème fromage بذوق الثوم، اللي راح يجي بزاف بنين وراح يعطي ال macédoine ذوق رائع. عندنا رز طيبته مليح، راح نزيد له فلفل كحل وشوية thon وشوية cornichons. وبعد ما الخضرة تفورت bien وطابت، حطيناها مع الرز تاعنا وزدنا مغرف كبيرة تاع fromage fondu اللي حضرناه مع زوج مغارف تاع المايونيز، وما تنساوش شوية زيت زيتون. وهذه هي ال macédoine تاعنا، قدمتها بهذا الشكل. نتوما تقدروا تقدموها كما تحبوا، تقدروا تحطوها هكذا، تقدروا تحطوها dans un ramequin وديروا لها ال fromage fondu هذاك اللي حضرناه من الفوقه، راح تجي بزاف شابه. وما تنساوش اذا عجبتكم la vidéo ديروا j'aime، تابونيو وتبارطاجيو. وهذه هي الوصفة تاعنا، ان شاء الله تكون عجبتكم، ونتلاقاو في وصفه جديدة ان شاء الله. مع السلامة.